نبدا قولي كيف كافة البشر، باسم رحيم الرحمن خالق كل شي مزيان، وصلت على النبي العامر وجهه بضياء الجنان، وصحابه في كل زمان. يا بنت السلطان انا خديم وانت صاحبك مشان، بيني وبينك بيبان، زهرة دفلة في الكون قايمة، زينك شحال يبان، مرارو عد بشبان. مصارك كله فواحة بالعطار ولباسك كله الوان، تبتيني بعلان فقري رسمو لذاك الزهر، كيف بلغك في مكان كله جند وجدران. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فينا بر والإحسان. السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم. اولا وقبل كل شيء كنشكر الناس الجدد اللي انضموا للقناة ونقول لكم مرحبا بكم، وكنشكر الناس اللي معايا من بدايتي حتى لدابا، الشكر الجزيل والتقدير لكم. جيتوا العنوان المناسب في جعبتي الكثير والكثير اقدمه لكم. شكرا لكم على التعليق، شكرا على ال partage، شكرا على المشاهدة وال like، وكل واحد كيساهم باش العائلة ديالنا تكبر وتزيد القدام. اليوم بغيت نتقاسم معكم واحد سباغيتي بالكروفيت الصغير، هذا الكروفيت تاع المغرب شريناه هنايا، نصوب به انا وياكم سباغيتي بطريقة بسيطة سهلة لذيذة في المذاق. تبعوا الفيديو حتى الاخر، نتمنى لكم فرجه ممتعة. وقبل ما نبداو كعادتنا نصليو على الحبيب المصطفى عليه أزكى الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ونبداو على بركة الله وناخذ معكم المقادير. Hallo allemaal, welkom bij mijn kanaal in jullie kanaal. Jullie ochtend zijn goedemorgen, kijken avond zijn goedenavond, kijken die kanaal voor eerste keer. Vergeet niet te abonneren, op de bel drukken, zo kan je alle nieuwe video's zien. Vandaag ga ik samen met jullie spaghetti met lekker Marokkaanse garnaaltjes, zijn heel lekker, makkelijk, snel, heerlijk. Blijven jullie video volgen tot het einde. Wens ik jullie allemaal fijne dag. كتشوفوا في البداية ديال الفيديو غسلت الكروفيت ديالي نقيته، قطعت هنا الفلفله الحمراء الخضراء الصفراء البصله الثومه، غنزيد لهم القزبور والمعدنوس الفلفله البزار خرقوم اسكينجبير اللي عندك في العطريه واللي بغيتي. انا استعملت في عوض البزار استعملت الهريسه الخضراء، درت منها شوية فقط، وغادي تتبعوا التفاصيل والطريقة موضحة في الصورة في الفيديو قدامكم. Ik heb hier even paprika, groen, geel, rood heb ik uien, knoflook, korianderblad, koriander heb ik gesneden, heb ik weer toegevoegd. Als kruiden heb ik zout, peper, beetje harissa. Als je wil en wil je niet, kan je gewoon alleen peper doen. Ik heb een beetje kurkuma en een beetje gember. Dat was het eigenlijk. In olijfolie ga ik even bakken en zie jullie toch de video even verder. أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة يا باري. أسعد يا ربي والدتي كم سهرت من أجل ليالي، ومعلمة كانت فينا تسمو بعظيم الأفعال، تسمو بعظيم الأفعال. قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب. بسيطة طالعة في وسط الزعتر. مرسيطه، زعتر البري. بدا كيطلع عاوتاني. وهذا النعناع. وصلت معكم لنهاية الفيديو. هذه هي النتيجة سباغيتي اللي صاوبت معكم بالقمرون ديال المغرب او الكروفيت ديال المغرب ديال بلدي الحبيب. لقيتو ما ترددش انني نشريه لان مذاق ديالو غير مذاق اللي موجود هنايا في هولندا. كنتمنى الفيديو راق اعجابكم، استمتعتوا. هذا هو المتابعة، يتجدد لقاؤنا ان شاء الله في فيديو قادم ان كان في العمر بقية. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، تركتكم بين ايدي الرحمن ليرعاكم، والى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wij zijn bij een einde van de video. Dat is de resultaat van spaghetti met garnaal. Lekker, probeer het. Ik hoor in een commentaar hoe was het. Dankjewel voor kijken, dankjewel voor volgen. Tot volgende video inshallah. Doeg doeg! صوت لكن لا تتحدث بالمعتاد، لا تتحدث بالمعتاد، وبيان خلق مجتمع.